جزء مهم حتى لو انت مش داخل بطولات، علشان كون ان انت بتقعد تعصر في العضلات بعد التمرين كمان بالذات، فانت بتضخ دم زياده في العضل وفي نفس الوقت بتحطها تحت ضغط زياده، فبيكون كويس. وكمان بيساعد على المايند ماسل كونكشن، بيخلي ترابط العقل مع العضلات مع الوقت، علشان في التمرين تعرف ان انت مثلا ايه تفرق ما بين، لو انت مثلا بتلعب تفرق ما بين انك مثلا تشد في الظهر وما تحملش على البايسب، او انت بتلعب كتف خلفي تبقى مركز على الكتف الخلفي وما تحملش على الترابيز، وهكذا بقيه الحاجات. هو ده بيكبر العضل البوزنج. في ناس البوزنج طبعا انت بتحط ستريس على العضله، فده بيساعد في تكسير العضله، زي ما انت مثلا بتتمرن وبتحط عليها ضغط، فانت كده بتكسر المسل فايبرز، فاهم؟ فنفس الكلام لما انت بتيجي تعمل بوزنج بعدها، انت بتكمل ستريس على العضله وفي نفس الوقت بتضخ لها دم، ففي نيوترينز او تغذيه، فبيساعد في الريكفري في نفس الوقت. ايه المشكلة يا حبيبي؟ الظابط ديتكتيف الميكانيكي. ايه اللي حصل معانا هنا؟ الستارتر شكله شيع. الستارتر شيع، ده البتاع شيع. طيب ده فك كده ولا بتاع ده ايه ده؟ الرانش خلاص ما وقع كويس. الرانش كان اسمه ايه ده؟ كماشة. كماشة كماشة. حشيش؟ لا للأسف مفيش حشيش زي ما كده. كويس، الحشيش حرام. فيديو النهارده مختلف شويه عشان هنعمل فلوج على التمرين. يا ابني خضتني يا عم، اوعى بقى. الجو النهارده هوا شويه زي ما انتم شايفين وسامعين، بس الشمس طالعه والجو حلو. هبدا اصور فيديوهات في الجيم اكتر تمارين، علشان انا عايز اوصل الفلسفي او الفلسفه بتاعت التمرين او شدة التمرين او ال HD training في الشرق الاوسط عندنا، علشان دي فلسفة مش معمول بيها ومش معروف بيها، وانا زي ما قلت في الفيديوهات بتاعتي انا بشجعها جدا. فحابب ان انا بقى ابدا اطبق ده قدامكم في التمرين عشان تشوفوا التمرين ده طريقته عاملة ازاي على الحقيقة. طبعا انتوا عندكم فيديوهات لمايك منسر ودوريان ييتس وهم بيلعبوا الاسلوب ده، انما يعني اعتقد لما يكون حد منكم بيتكلم لغتكم بيلعب بالاسلوب ده وبيوريكم حاجات وبيعرفكم يعني الانز اند اوتس، بمعنى هيبقى في كلام، حتى هيبقى في كلام مفهوم، ولو عندكم اسئله ممكن ارد عليها، هيكون افضل شويه طبعا مع انك بتشوف فيديوهات بتاعت واحد زي دوريان ييتس، واحد محترف مش محتاج انك تشوف حد تاني بعديه، انما يمكن عشان فرق اللغة وكده، مع ان انا بتكلم وهتكلم في الموضوع بتفاصيل وانا مش بحب يعني ادخل في العلم قوي بصراحة، لان اي حاجة فيها علم كويسة، يعني العلم طبعا هو اللي وصلنا اللي احنا فيه، انما دايما التجارب الشخصية بتفرق كتير جدا عن العلم، وساعات بيبقى العلم ثابت حاجة والتجارب الشخصية بتثبت لك حاجة تانية، وده مش بس في مجال الفتنس او كمال اجسام، في كل حاجه في الحياه عامه. فدايما حلو انك تبقى عارف العلم وفي نفس الوقت تطبق وتشوف خبرتك في الحاجه دي بقت عامله ازاي، هل هي زي ما العلم قال ولا في اختلافات. واحنا عندنا امثله كتير جدا ممكن نتكلم عليها في فيديوهات برضو عن حاجات العلم قال عليها حاجه معينه، بس التجارب الشخصيه للناس في الفتنس او في كمال الاجسام كانت مختلفه. ف بالاسلوب بتاع التمرين اللي انا بشجعه وبروج له، وبحاول ان شاء الله هحاول ان انا ادخله اكتر عندنا في الشرق الاوسط الناس تفهمه، هيبقى بقى ايه قدامكم فيديوهات لايف ازاي بلعبها وازاي بتتفادى مثلا اصابات، وفي نفس الوقت ازاي توصل اقصى حاجه ممكن توصل لها عشان تبني عضلات، وهيكون الموضوع ممتع جدا يعني. دلوقتي يلا بينا نطلع على الجيم، بس العربيه مش بتدور. يعني هو تقريبا الستارتر معرفش اسمه ايه بالعربي، بس حاجه من الحاجات اللي بتخلي العربيه تدور تقريبا شيعت يعني. هنعمل كده محاوله تركايه كده، اشتغلت كان بيها، بس طبعا لازم كده كده تتغير. ما اشتغلتش هنستنى بقى حد يجي ياخدنا للجيم. لازم انزل تحت
هي دي المشكلة. هنجرب الأول إن احنا نشيل تيرمينال من البطارية. ممكن تكون البطارية يعني ايه مع الهنجة شوية. الفيديو قلب من فيديو تمرين لفيديو ميكانيكا. دايما بقول وبنصح انك تتعلم حرفة علشان تنفع نفسك في الدنيا دي. انت مش محتاج حد او عشان ما تبقاش محطوط في موقف انك تبقى انت محتاج حد وتخلي الناس هي اللي محتاجاك. طبعا كطبيعة بشرية كلنا بنحتاج لبعض في الاول وفي الاخر، بس يعني ما تبقاش قاعد ما تشارك حاجة في الدنيا يعني. انت فاهم؟ اتعلم وفيد نفسك على قد ما تقدر، عشان حتى لو الحاجة بسيطة انت ممكن تعملها مع نفسك. مش مستدعي انك تجيب حد تدفع فلوس وتضيع وقت وانك تبقى تحت رحمة حد عامة يعني. طبعا انا مش عارف اصور واشتغل في نفس الوقت، فانا ببان ان انا معاق شوية، فعشان كده ايه هتعود. نخش نشوف. هو الستارتر، وده زميلنا مصطفى جه. مصطفى مسميه مصطفى مهرجانات. شفت اللي انا فيه؟ مصطفى جيمس بوند. ايه المشكلة؟ معك الضابط ديتكتيف الميكانيكي. ايه اللي حصل معانا هنا؟ الستارتر شكله شيع. الستارتر شيع؟ ده البتاع شيع. طيب ده فك كده ولا بتاع ده ايه ده؟ الرانش خلاص ما كويس. الرانش كان اسمه ايه ده؟ كماشة. كماشة. بطارية كويسة يعني. ده كله كويس. هتلاقي لما تيجي تدور تك ما تدورش، تسمع تك دي اعرف ان الستارتر خلاص ايه ستارتر مع السلامة. انت كده بقى محتاج ستارتر جديد. رايح الشغل ازاي النهارده؟ ممكن اخلي نيك يعدي عليا ياخدني. فين؟ ما اعرفش، بس انا قبل كده لما انا بعت التراك الاولاني قبل ما اجيب ده كان عندي شغل وقلت له عدى عليا يجي خدني. وكويس ان بكره الحد ممكن اروح اجيب الستارتر وافكه واشيله اركبه يعني. هيطلع عيني طبعا عشان مش معايا ليفت. بس we gotta do it. You gotta do it. ايه ده؟ بيعني من اول مره كده. ماشي. لا يا باشا مش بقى. هو انت ايه ما عندكش انسبكشن؟ انا مش بتاع انسبكشن. انا ما بتوقفش اصلا، انا بيخافوا مني. انت مش بتتوقف، ما بيسحبوا العربيه على طول. قفل بقى يلا بينا. زيرو نيكوتين. سلام. حاجه كده. حشيش؟ لا للاسف مفيش حشيش. زيرو نيكوتين. كويس عشان الحشيش حرام. بس يا باشا بتضطر. ظابط عاوز اقول لك في ظابط هناك. والله انت اللي عايز تتظبط اساسا. احلى حاجه الجيم دلوقتي فاضي. يا احسن حاجه. حلو. هنعمل 3 ورم اب سيتس. 3 ورم اب. هنعمل باك بس. وطريقه التمرين هتبقى هكذا. طالما احنا بنعمل 1 سيت فيلير في كل تمرينه او يعني كل تمرينه بنلعبها، هو بيبقى سيت واحد للفيلير. مش بنلعب 2 و3 و4، بس بيبقى في مجموعه او 2 ورم اب. نتاكد ان الدم دخل العضله كويس والعضله متسخنه عشان نفادي اي اصابات. عشان كده لازم 3 ورم اب. 3 ورم اب في اول تمرينه على الاقل، علشان انت لسه بادئ. بعد كده انت اصلا كده هتبقى مسخن. التمارين اللي بعد كده مش محتاج تلعب فيها اكتر من ورم اب سيت واحد بس. كمان لو انت حاسس ان انت تمام مش محتاج اصلا تعمل ورم اب سيت، تخش على طول السطح الثاني. وبتدي اول تمرينه خلصنا الورم ابس.
صدرك لفوق شويه. سكويز الباك. سكويز. سكويز. ها. شد. ها. سلو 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 سلو. واحده واحده. ها. لو انت في السد بتاعك ما رحتش للفيلير هتعمل السد كمان للفيلير. هتشوف دلوقتي نموذج الفيلير عامل ازاي. السد بتاعه هو ما وصلش الفيلير فهيعمل سد تاني، هيزود الوزن عن كده وهيعمل سد تاني. زود زود. كمل. تروح لسه في اول سات تروح. روح روح. عاش كمل كمل. شد شد. روح شد شد. عاش. وهو ده الفيلير بيكون. طبعا انا وهو طبعا في فرق في الاحجام، فما تعملش الاوزان بتاعته لو انت حجمك مش نفس حجمه ولا حجم انا حجمي مش كبير قوي، فالعب بالوزن اللي انت تقدر تشيله. بالظبط. يعني انت لو معاك شغل فكك من شغل ال انا قوي كده كده اقدر اشيل. تاخد اصابه تقعدك سنتين ما تعملهاش. لو معاك حد بيتمرن مستوى مختلف عن مستواك ما تحسش ان يعني ان هو غلط انك تعدل الاوزان. انت الشيء اللي تقدر عليه واللي معاك الشيء اللي يقدر عليه. المهم في الموضوع كله انك توصل لفشل عضلي على يعني بالاوزان اللي تقدر عليها. انت مش عايز تتصاب. سكويز. فور. ها. سكويز. ها. ست. ها. ها. ما في تاني. ها. ها. شد لسه. ها. كمان كمان. شد. ها. برضه الستة ما كانتش فيه. مفيش ميه ها؟ تعذب مفيش ميه. روح هات ميه. ما تاخد ميه من عندي انا. بتروح تجيب ميه من وهو ده يا جماعه اتنين جيم عادي بيلعبوا مع بعض. اتنين انت جيم لو اللي بيتمرن معاك ده مش هيفيدك ما تقارنوش معاه. بالظبط. روح هات ميه يلا. تاني تمرين هنلعبه هو الاندر هاند بول داون. بعد اول تمرينه لعبنا روب بولز. بيجيب الظهر كله، بيجيب اللاتس او بيجيب الجوانح بتاعه الظهر وبيجيب بقيه الظهر كله. فده بيبقى تمرينه كويسه جدا عشان تضخ دم العضلات كلها بتاعه الظهر. اي حاجه بول داون او لو انت عندك الماشين اولد سكول اللي هي بتبقى انت قاعد وبتجيب البار من فوق لتحت، ده برضه كويس. تاني تمرين هنلعبه زي ما قلت الاندر هاند بول داون. وبعدها على طول هنخش حاجه كومباوند اللي هي باربل رولز بالبار.
عملنا الورم اب سيت وهنخش الست فيلير دلوقتي. بسم الله. تدمير عضلي يا جماعة. failure. That's it. حسبة سهلة خالص يعني. ايه رأيك في الناس اللي بتتمرن بالبور ده بايسبس؟ بايسبس بالبور ده. هو مثلا البار ده مش هيسمح لك انك تشيل اوزان قوي، لان اصلا البار لوحده تقيل. ده 45 باوند. في نفس الوقت بحس ان هو حجمه كبير جدا انك تملك الوزن وتلعب فول رينج موشن مظبوط وتركز في ان انت تسكويز العضله وكده، صعب جدا. عشان كده في البارات الثانيه الايزي كيرل او الستريت، بس على الاقل حجمهم متوسط انك تعرف تتحكم فيه، فاهم؟ ماشي. proper form squeeze قد ايه؟ قد ايه؟ فيلير. انت لما بنيجي نلعب للفيلير انت ما بتعدش كام عدى في الست، انت بتوصل لفيلير لحد ما يبقاش انت عندك القدره انك تلعب تاني. بتوصل لاعلى وزن ممكن تشيله وتوصل لاعلى عدات ممكن توصل لها لفيلير خالص. ليتس جو. يلا بينا. استنى عشان بالله. شد. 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 come on. come on. push. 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 come on, you got more. come on, push. push. two more. nice. that's it. لو مستوى في الست ده عرف يوصل للفيلير كويس. زي ما قلت الموضوع هياخد وقت ان انت تتعود على طريقه التمرين دي، بس مع مدار الوقت وكده هيبدا ان انت توصل لمرحله ان انت تبقى عندك مايند ماسل كونكشن وتوصل للفيلير صح. سكويز اطلع فوق، اطلع. سلو بطيء حاكم فيها. كمان لسه فيه تلعب ست كمان. معلوش شيت. 150 دي 120. That's it. لسه فيها. شد. Come on.
هو ده هو ده حصل. No screws. ناخده لفشل عضلي. ايه؟ اخر ست. روح روح قلنا للفيلير روح كمل لسه فيه لسه فيه كمل روح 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 عاش عم رامي عاش. وانت في التمرينه ديت بتخلي كوعك مفرود ولا بتضم سنه؟ الكوع ما ينفعش يبقى مفرود على الاخر عشان هتبقى كده بتشغل الترايسبس. تمام. الصدر هنا مفتوح وكوعك متني شويه عشان تسكويز الكتف الخلفي عندك. طب ممكن يا استاذ رامي تقول لنا الكتف الخلفي ده فين بالظبط؟ لان في ناس بتفهم ان الكتف الخلفي هو الترابيز. الكتف الخلفي هو هو الجزء الخلفي من الكتف. فانت عندك الكتف متقسم ثلاثه. عندك الكتف الامامي اللي هو بيربط ما بين الصدر عندك والكتف نفسه، والكتف الجانبي والكتف الخلفي اللي انتوا بتشوفوها في لعيبه كمال اجسام، او لو شفتوها شايفينها عندي الحته اللي بتبقى طالعه هنا من ورا ديت ده الكتف الخلفي. ده مختلف عن الترباس او التراس. ده حاجه وده حاجه. ده مرتبط بالكتف الخلفي وده مرتبط بالظهر. في ناس بتشوف ان ده الكتف الخلفي لما حتى بتيجي تعمل الرير ديلز بتعمل دايما على سكويز على كده فبيطلع على الترابيز فتقول لك انا دلوقتي جالي اصابه في الترابيز اعمل ايه؟ عشان دايما بيبقى صعب جدا انك تركز على الكتف الخلفي. فلما بيجي يلعبوا اي حاجه بتلاقيهم ايه؟ بتلاقي كلها ترابيز. لو بيلعبوا دي بتلاقيهم عاملين كده. لو بيلعبوا بالضم بتلاقيهم عاملين كده. فدايما ده شغال. انما يعني لازم تتعلم ازاي تفرق ما بين العضله دي الصغيره دي وما بين الترابيز. Sit. Sit. Come on. Come on. Big push. Come on. Oh. Sit. Come on. Here we go. Whoa. That's it. Woo. That's it. تمام؟ هخش تاني. تمام؟ وهكذا يكون الفيلير. وهكذا يكون الفيلير. عاش عاش.
ثبت ضهرك شويه. ها شد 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 يا come on push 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 come on ها good. هذه التمرين هتبقى عن اللور باك الظهر السفلي، وهنعمل راك بولز. يا راك بولز فين ايام لما كنا حاطين 5 بليتس ولا 4 بليتس ولا 7 ولا 8 فين؟ لا والله لما كنا في LA فيتنس كنا حاطين 4 ايتش لسه مع الفيديو وانت كنت ايه؟ انت بتقول علينا دلوقتي اي كلام يعني؟ لا يا باشا لا سمح الله انت اوسخ من اي كلام. هنرجع لما نقلع دخلت التيشيرت الحمد لله ما وقعش الكسر. معاناة التسجيلات. البوزن مهم حتى لو انت مش داخل بطولات، علشان كون ان انت بتقعد تعصر في العضلات بعد التمرين كمان بالذات، فانت بتضخ دم زياده في العضل وفي نفس الوقت بتحطها تحت ضغط زياده فبيكون كويس. وكمان بيساعد على المايند ماسل كونكشن، بيخلي ترابط العقل مع العضلات مع الوقت، علشان في التمرين تعرف ان انت مثلا ايه تفرق ما بين، لو انت مثلا بتلعب تفرق ما بين انك مثلا تشد في الظهر وما تحملش على البايسب، او انت بتلعب كتف خلفي تبقى مركز على الكتف الخلفي وما تحملش على الترابيس، وهكذا بقيه الحاجات. هو ده بيكبر العضل بوزنج في ناس البوزنج طبعا انت بتحط ستريس على العضله، فده بيساعد في تكسير العضله، زي ما انت مثلا بتتمرن وبتحط عليها ضغط فانت كده بتكسر المسل فايبرز، فاهم؟ فنفس الكلام لما انت تيجي تعمل بوزنج بعدها انت بتكمل ستريس على العضله وفي نفس الوقت بتضخ لها دم، ففي نيوترينز او تغذيه فبيساعد في الريكفري في نفس الوقت. عاوزين نبقى نشرح في فيديو تاني ازاي يعملوا بوزنج وكده. ممكن نعمل فيديوهات بوزنج مفصله لكل بوز لوحده حتى، فاهم؟ و يا هات رجلين بقى.
بس كده التمرين خلصت. المفروض انا كنت هعمل كارديو بعدها، بس عشان العربية فيها مشكلة وانا جيت مع مصطفى، فبالتالي وهو عنده شغل، فبالتالي لازم امشي. ممكن بقى لما اروح اعمل كارديو على العجلة وبس. ده كان يعني بداية مش وحشة عشان ابدا ان انا اشرح لكم او اوريكم طريقة التمرين بتاعت الاتش دي تريننج، وازاي تتمرن للفشل العضلي. وان شاء الله واحدة واحدة هبدا احسن من الفيديوهات دي كجودة يعني تصوير عامة وكل الكلام ده، علشان افيدكم على قد ما اقدر. بس كده، اتمنى يكون عجبكم الفيديو. لو عجبكم الفيديو ما تنساش تسيب لي ثامز اب واعمل سبسكرايب للقناه لو انت ما عملتش، واشوفكم في الحلقه الجايه ان شاء الله.